السلام عليكم. نقاشنا اليوم يتحدث عن ضرب المعارض الجزائري أمير ديزاد. أمير ديزاد أو أمير بوخرس، العميل لدى مخابرات المخزن المغربي، حيث تعرض لضرب مبرح من حراك جزائري بسيط غيور على أرضه. نحن لا نشجع العنف، لكن يستاهل واش صرالو كيف نقولوا احنا، لأنه في الآونة الأخيرة أصبحت رائحة الغدر ورائحة العمالة لدى هذا أمير ديزاد يشمها أي جزائري. أمير ديزاد أصبح يدافع عن مصالح المغرب، منها الصحراء الغربية، ومنها يسب الجيش الجزائري، ومنها يقارن الجزائر بالمغرب. والعاقل والفاهم للعلوم السياسية، الاقتصاد المغربي والاقتصاد الجزائري، السياسة الجزائرية والسياسة المغربية لا علاقة لهم ببعضهم. نحن نعتمد على البترول والغاز وبلد غني جدا. المغرب يعتمد على الحشيش والسياحة، طيط طيط، أي السياحة الجنسية. والعالم يعرف، يعني لا يوجد أي مقارنة بين البلدان، لكن يقول أن المغرب أحسن من الجزائر. وأي عاقل في الاقتصاد وأي صحفي متمكن في الوطن العربي ينفي هذا، ينفيه قطعا. نحن بعيدون كل البعد على ما يسمى المغرب، مملكة مراكش. أمير ديزاد يريد أن يصبح أو يلعب بعقول الشباب الجزائري، والشباب الجزائري مثقف عليه ويعرف من أين تؤكل الكتف. أصبح الشعب الجزائري يضحك على هذا المدعو أمير ديزاد لأنه متسرب من المدرسة ويتيري برك، لا علاقة له وش يقول بالواقع. نحن نعيش في الجزائر ونعرف الجزائر مليح ورانا عايشين فيها والحمد لله. انت وش راك تحكي وش رانا نشوفه لا علاقة. انا نحكي بحريتي في الجزائر، ما عندي حتى مشكل، نقدر نحكي على اي مسؤول ولا واحد رفضني والحمد لله. وهذا نابع عن أصالة وحكام هذا البلد. نعم لدينا نقائص لكن الحمد لله. لكن أنت تحوس تقارن المغرب بالجزائر، والله عيب عليك. وشعب الجزائري فاق بيك. تصبحوا على خير.